السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما كده تكونوا بخير واحسن حال. طبعا محتاجين لايك للفيديو واشتراك في القناة. ان شاء الله يساعدكم الفيديو. طبعا النهاردة هنبدأ ندي كده ان شاء الله البتاع ده للفراخ بتاعتنا البيضة بقى. طبعا دي انا فرست البيض امبارح. عايزة اعلمكم على حاجة قبل ما تحط البيض الفقاسة. في حاجات كده وخطوات لازم تعمليها. تمام. باذن الله هعلمكم تعمليها ازاي. يعني الخطوات دي سهله يعني وبسيطه جدا. في بيض بيبقى مشعور، يعني في شلخ كده بسيط. الشلخ البسيط ده ما يتحطش في الفقاسه، لان بنسبه مليون في الميه اهو، مش هقولك بنسبه 50%، لا بنسبه مليون في الميه المشلوخ اللي هي بقى هي وبتبيضه كده. هي وطالعه مثلا من الخن بتاعها مثلا، او هي مثلا جايمه كده بعد ما بيضتها كسرت. دي طبعا مش هتجيب بيض بنسبه كبيره جدا. تمام. فايه بلاش تحطيها في الفقاسه يعني. هتعرفيها ازاي؟ هتعرفيها يا حبيبتي في الكشاف بتاع الموبايل بتاعي. تمام. فطبعا بسم الله ما شاء الله انا طبعا بجيبه بغليه لايه للكتاكيت بتاعتي. ده طبعا بروتين طبيعي، بروتين طبيعي. تمام اهو. شايفين؟ اللهم صل على حضرة النبي. على الرق كده. وببدأ ان انا بدي ايه بتيوري كده اللي هي الكتاكيت بتاعتي شوية علفة بسيطة كده زي ما انا بعمل اهو كده. الموضوع سهل يا جماعة وبسيط جميل جدا. طبعا الزفارة دي مش مشكلة، هغسل ايدي. اهم حاجة يعني ايه بس اقطعها له كويس بشوية علفة على الرق كده ايه بتيورك يعني. اسكتي بقى. طبعا عايزة اوريكم القطة اهي عايزة تاكل بيض. يا دوبها بديلها الطيور اهو. بصوا يا جماعة جربوا الوصفة دي، جميلة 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 قسما بالله. بشوية علفة على الريق. بصوا ده بقى لو قلت لكم احسن من العلفة هتقولوا لي ان انا بكذب عليكم. جربي بس وكتبي لي في كومنتات. على فكرة قنوات كتيرة جدا عندها كتاكيت تربية من عمر يوم زي كده بتعمل اللي انا بعمله ده. تمام. الخلطة دي انا واخداها من ست الله يرحمها. كانت تقول لي ان انت تدي البروتينية دي للفرخ بتاعك يقعد شبعان اليوم كله. والله قسما بالله نفس الكلام اللي بتقول عليه بعمله. يعني بصوا الكلام ده عن تجربة، يعني زي ما عارفين خير جدودنا وخير ناسنا الكبيرة يعني كبار يعني جدودنا وكده. خدي انت عايزة خدي. تعالي خدي. خدي اهو. تعالي تعالي خدي اهو اهو. كلي يا اختي. فبس جربي الوصفة دي وبسم الله ما شاء الله هتشوفي طيورك دي بسم الله ما شاء الله. طبعا شوية الزفار دي بشوية قهوة عندك في ايدك بعد ما تغسليها بصابونة كده، ولا كأنك استخدمت بيض ولا اي حاجة. تمام اهو يا جماعة خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. بصوا بتشكل عليها ازاي. بيعشق حاجة اسمها البيض يعني وكده. شايفين الخنقة والمشكلة. بصوا ده بقى البروتين اللي انا بقولك عليه. دي بقى الخلطة السرية بتاعتنا اللي احنا بنعملها للفراخ بتاعتنا يعني. طبعا عايزة اعمل لكم النهاردة العصيد. هنعمل دلوقتي العصيد مع بعضينا. العصيد بتاعتنا الجميلة جميلة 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 جميلة. تمام. وطبعا اتطلبت مني قبل كده يعني من قنوات ان ايه العصيد بتاعتك اللي بتخلي البيت معاكي تخلي الفراخ عندك بتكر بيت. هعملها معاكم النهارده ان شاء الله باذن الله. هبدا اعملها معاكم. تمام. هي الموضوع سهل وبسيط يعني مش محتاج وقت معاكي اهو.
ده ساسو وبلدي يا جماعه. واللي سالتني قبل كده على الفراخ الساسو بتبيض، ايوه يا حبيبتي بتبيض والله، وبيضت عندي وبيض ما شاء الله. والاربعه دول، دي الاربعه دول اهو، دي ودي ودي ودي، دول عينات اللحم. طبعا هنبدأ نعمل عصيد ونرجع كمان مرة، عشان بس ايه، اوريكم العصيد بتاعتنا. عصيد بلدي معناها تحطي فيها كل حاجة في البيت عندك بايظة. تمام. هنبدأ كده وهنجهز الحاجة بتاعتنا وهنرجع كمان مرة ان شاء الله. طبعا عشان الفيديو ما يطولش معانا هنعمل العصيد بتاعتنا، نخليها في وقت تاني كده ان شاء الله، وفيديو جديد وفيديو ان شاء الله. طب عايزه اقول لكم على حاجه، الناس اللي منتظره مني عمل الفقاسه، انا لسه بجهز الفيديو هعمل لكم الفقاسه البيتي اللي مش هتخليكي تحتاجي اي حاجه يعني ان شاء الله. تمام. فان شاء الله باذن الله معايا انا كده هعمل لكم الفقاسه الفقاسه بتاعت الكتاكيت دي. وعلى فكره انت لو حسبتيها صح البيضه هتجيبيها بجنيه من حد موثوق منه، تكون مخصبة وجاهزة، وتكون مشترطة معاه ان لو البيض ما فقش هجيب لك البيض بتاعك. تمام. اول ما تقولي لي كده هيبدأ ان هو ايه، يخاف منك. فالنهارده باذن الله هنبدأ كده. اكلنا الطيور بتاعتنا، وطبعا النهارده هنحط طبعا ميه بتوم. في الوقت ده بعد عمر شهر تبدأي بقى تدي الخل براحتك، وكمان تدي خلطة التوم مفيش اي مشكلة معاكي. تمام. اللي بيسألني كمان امتى ادي الخلطات بتاعت التوم والبصل والكلام ده، الحاجات دي من بعد عمر شهر، يعني ده عمرهم شهر على كده. تمام. سسو وخليط من البلد. تمام. فان شاء الله باذن الله انا معاكم. هبدا دلوقتي ادي التوم بالميه جميل جدا على الريق. يعني بصوا انا معطشاه ومنضفه لهم تحت منهم، اهم حاجه كمان النظافه عشان الميكروب، وبس على كده. تمام. فباذنك يا رب كده ان شاء الله هبدا ان انا احط الطعم، وانتظروني بقى في فيديو عمل طريقه عمل العصير. في كلمتين حلوين جدا جدا لازم كل ست مصريه تستفاد منها يعني ان شاء الله. هنعمل ايه بقى؟ هنجمع كل الاكل بتاعنا اللي انا كنت بحطه للفراخ وكان يبقى فايض منهم بخزنه في جردل. طيب هديه ايه؟ هديه للبط الكبير. طيب عشان الفيديو ما يطولش معانا هبدا اعمله معاكم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.